تفتكر البني ادم ليه بيصوم شهر رمضان؟ عشان ربنا. ايوه ليه؟ واحنا واجب علينا. ايوه ليه؟ يعني ليه برضه مش ليه بنصوم شهر رمضان؟ انت ليه بتصوم طيب؟ عشان ده واجب عليا لازم اعمله، ربنا فرض عليا لازم اعمله. طيب ايه السبب يعني؟ بيحافظ علينا برضه. بيحافظ عليك من بيحافظ ايه؟ على المعده. يعني بس دول بيحافظ على المعده صح؟ بيحافظ على الجسم يعني وعلى الصحه وكده. طب انت في الفطار بتبقى محافظ على المعده ولا بتقعد تقضيها اكل؟ لا مش عك انا اكلي اصلا مش كتير. بس في ناس بتاكل كتير. انا بحب، انا كبير قوي الرغيف. طب انت كده بتحافظ على المعده؟ هو الرغيف كتير؟ كتير على المعده طبعا. لا كتير، رغيف نص رغيف كده يعني، كتير قوي يعني. ايوه طب ليه برضو بنصوم شهر رمضان؟ السؤال ده انا قلت لك ان انا